عاصمة البرازيل القديمة، لكنها أيضا عاصمة السامبا والبوسانوفا وكرة القدم والكثير من الأشياء الجميلة. تشتهر بشواطئها الخلابة وبمياهها الدافئة وبجبالها المسننة الخضراء المطلة على الخلجان الأخابة. تفضلوا معي أنا ليث بازاري إلى ريو دي جانيرو للتعرف على أحيائها الشعبية أو الفافيلاز كما تسمى هنا. السياحة عبر العربية ابتداء من الأحد ضمن نشرات الأخبار على شاشة العربية.